سؤال اهم، هو احنا بنكمل الدوري ليه؟ مش يا عم الحاج احنا كل سنه عبره الناس اللي في افريقيا كلها، الاتحاد الافريقي بيقول لك يلا ابعت لي مين الاربعه اللي هيشاركوا في البطولات الافريقيه عشان انت لسه الدوري عندك ما خلصش، وابعتوا لي قبل اخر يونيو. كل سنه على كده، كل سنه على كده بالمنظر، وتدي له بعد الدور الاول. يعني السنه اللي الاهلي خد فيها ابطال افريقيا دي كان المفروض بيراميدز هو اللي يروح دوري ابطال افريقيا. تمام، لما الزمالك خد الدوري لا، الثالث هو اللي راح اللي هو كان الاهلي. تمام، وهو اللي خد بطوله افريقيا. يعني شوف إيه، قمه الجمال وقمه العداله. بسبب ان الدوري متاخر بعتوا له الدور الاول، الاهلي اللي راح رغم ان الزمالك كان الاول والاهلي كان الثالث وبيراميدز كان الثاني. طب ده ظلم ولا مش ظلم؟ بيراميدز ده بيلعب ليه في الدوري لما انا ابقى تاني الدوري وتوديني الكونفدراليه، والاهلي ثالث الدوري وتوديه بطوله افريقيا؟ عشان خاطر احنا بنخلص متاخر فيلا اديني الدور الاول. طب احنا دلوقتي مكملين ليه؟ ما اعلنوا ان الزمالك كونفدراليه هو المصري، والاهلي وبيراميدز هم اللي هيروحوا بطوله افريقيا. بنلعب عشان نعرف مين اللي هيهبط؟ طب ما تعملوا لهم دوره هم